السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد. الدرس ديال اليوم هو لي سيفيكس ولا بالعربية اللاحقات ولا الملحقات. غادي نشرحوا بالفرنسية هنايا ومن بعد غنشرحوا بالعربية. C'est une suite de la lettre qui s'ajoute à la fin d'un mot appelle le radical ou bien le mot racine. يعني هو واحد لو سيفيكس، هو واحد الملحق ولا تكميلة لو مو راديكال، يعني الكلمة الأصلية أو بيان لو مو راسين. لو راديكال ديجا قرينا في لو بريفيكس، غيرو كان لو بريفيكس كيجي من بعدو لو راديكال، هذا العكس، لو راديكال كيجي عاد كنزيدو ليه لو سوفيكس. نقراو هنايا on obtient alors un nouveau mot de la même famille appelé le mot différé. يعني نحصل على كلمة جديدة. هاد لو راديكال فاش كنزيدو ليه سوفيكس كنحصلوا على كلمة جديدة ولكن من نفس العائلة ديال لو راديكال، من نفس العائلة ديال الكلمة المشتقة. وإلى حد ما لو سوفيكس موديفي لو سون دو راديكال. لو سوفيكس كيضيف لنا المعنى ديال هذاك الكلمة الأصلية. مفهوم؟ اذا لي سوفيكس، لي زيكزامبل ديال لي سوفيكس اللي عندنا هما راه كثارين، لا يعد ولا يحصى. هنا ان مون ابل اج اكسيون مون يبل. ودائما لو سوفيكس راه كيحول لينا يا اما لو فيرب الاسم يا اما لادجيكتيف لو فيرب. المهم ضروري كيطراو تحولات فاش كنزيدو سوفيكس. هنا عندنا لي زيكزامبل ديال لي سوفيكس. بالنسبه لي سوفيكس راه هما كثارين بزاف، غير كنطرقت لكم هنايا الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه. هنا بوغ لي نو دو ميتيي، لي سوفيكس اللي كنلقاو في الاسماء ديال المهن. باغ اكزومبل لو سوفيكس اتور يعني كيكون في الاخير ديال ابري لو راديكال. اتور اتريس، هنا المذكر هنا المؤنث. اي ار عندنا هنايا اور اوز، ان ين، هنا اي ار. باش تفهموا مزيان غادي تقراو معايا هاد المهن بالنسبه للمذكر وبالنسبه للمؤنث، لو ماسكولين اي لو فيمينين. هنا ريستوراتور يعني السيد اللي خدام في لو ريستورون، ريستوراتور. والسيده اللي خدامه في لو ريستورون سا فو دير هنايا اش غنديروا. هنا اتور يعني اتريس، في المؤنث غنديروا اتريس. ريستوراتريس مزيان. هنايا بوشي الجزار، هنا لو سوفيكس اي ها هو، يعني في لو فيمينين عندنا ار اوتوماتيكمون. بوشير هنا فوندور، لو سوفيكس اور فينا هو لو سوفيكس اور ها هو، يعني في لو فيمينين غنقولوا فوندوز بائع وبائعه. هنا عندنا غارديان يعني ين، لا تيرمينيزون هي ين. وهنايا غارديين ين لو فيمينين ديالها. وهنايا ايبيسي هنا الحارسه. ايبيسي يعني اي ماشي هذا اي. وبالنسبه للفيمينا ايبيسيير المؤنث، ايبيسيير ها هي اللي خدامين في البقاله. هذا بالنسبه لي زيكزامبل ديال لي ميتي. اللي كاينين لي سوفيكس اخرين pour quelque chose de petit. pour quelque chose de petit يعني فاش كنصغروا شي حاجه، مثلا فيت، مثلا كما كنقولوا في العربيه في الدارجه البنت بنيته، شي حاجه مهم كنصغروها. اذا لي سوفيكس اللي هما اي ات ال الت الت هنا بالنسبه للمؤنث، ايكول ال ايلون ايرون اكسيتيرا. نجيو لي زيكزامبل. باغ اكزومبل هنايا عندنا كوفري صندوق. فاش كنقولوا صندوق كنقولوا كوفر، ولكن فاش كنقولوا كوفري افيك لو سوفيكس اي يعني التصغير ديال هذاك الصندوق، يعني صنديقه كما كنقولوا في الدارجه. هنا شوميزيت، فاش كنقولوا شوميز يعني قميجه، شوميزيت يعني قويميجه مثلا ديال شي دري صغير. هنا كوتليت حتى هي فيها اليت يعني تصغير ديالها. وهنايا جيرافون اون
كما شفتوا معنا راه درناهم هنايا في لي زيكزامبل. جيرافون يعني جيراف وجيرافون، زرافه، وديك الزويرفه الصغيره تتكون البيبي ديالها كسميتو جيرافون. مزيان. اذا قلنا بالنسبه لي ميتي وقلنا بالنسبه للتصغير، وغنجيو دابا لي زاكسيون. فاش كيكون عندنا شي فيرب غادي نحولوه لشي اكسيون، كنزيدو هاد لي سوفيكس اج، اكسيون، aimant, sont ou bien aisant. نعطيكم دي زيكزامبل. هنايا عندنا لو فيرب سالي، عندنا سالي لو فيرب سالي، وهنا لو سالاج دو روت. هنا s'occuper et je te s'occuper c'est un verbe les occupations. هنا عندنا stationner c'est un verbe le stationnement interdit. وهنا عندنا trahison le هنا trahir هنا trahison du roi. خيانة. livraison la livraison de produits par exemple. اذا هادو هما لي سوفيكس ديالنا. غير نوتي بيان. اذا هنا بوغ نوتي بيان لي سوفيكس شنو هما الدور ديالهم هو كنتعرفوا على كلمات جداد و انريشير نوتر فوكابيلار، يعني كان سميتو كنغنيو الرصيد المعرفي ديالنا. كنتمنى يعجبكم الفيديو. وبالنسبه للدروس اللي ما فهمتوش مثلا بغيتو شي دروس جداد غتكتبوهم ليا في لي كومونتير، وما تبخلوش عليا بلي لايك. والسلام عليكم.